اوكي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. معكم محمد بغدادي او مونستر اتش بي. جبت لكم فيديو جديد تستفادون منه من 9 قنوات، تقدم لكم اغاني وتقدم لكم انتروات وتقدم لكم مؤثرات صوتيه ويلا خلينا نشوف الفيديو. اعوذ بالله من الشيطان. نشوفكم القنوات واتمنى تستفادوا منها، فلا تنسوا لايك وسبسكرايب. اترككم مع المقطع. اوكي، عندنا القناة الاولى تحتوي على مجموعة كلش كبيرة من الاغاني الحلوة وتعجبك وما عليها كوبي رايت، فاني ممكن تستخدم منهجهن. اغاني حلوة وتعجبك وكلش هواية يعني. اتمنى تشوفون ان شاء الله يعجبنك وتخلينا مقطعك يعني في دنك. انا حاليا استخدم اثنين وجزء اخلي واحدة مغادرية المونتاج. شوف القناة، شيك عليها. ننتقل القناة اللي بعدها. اوكي، هالقناة هواية يعرفوها من الناس. اذا ما تعرفها، قناة موجودة بالوصف تقدر تشوفها. تحتوي على مجموعة كلش كبيرة من الموسيقى، تقدر تخلي الفيديو تحمس المشاهد للمشاهدة ويعني ما تسوي الفيديو ممل. تشيك عليه رابط بالوصف. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، هاي القناة هم تحتوي على مجموعة من الموسيقى، بس هاي الموسيقى طولها ساعة يعني كلش طويلة. تقدر تخليها المقطع مالتك اذا كان طويل يعني تقدر تقصها، تقدر شو تسوي يعني اغاني حلوة، اقصد موسيقى حلوة. تشيك على القناة الرابط بالوصف. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، هاي القناة تحتوي على مجموعة من المؤثرات الصوتية، وكمثال عليها راح اخلي لكم كم واحد. اسمع. Nope. اوكي، مثل ما سمعتوا من الموقع تقدرون تشيكون عليه، تقدرون تحملون وتخلون الفيديو مالتكم. ننتقل القناة اللي بعدها. اوكي، وهالموقع نفس الشيء، هم يعني مؤثرات صوتية، تقدر تضيف المقطع مالتك وتونس وتفلح. يلا روح تشيك. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، وبهالقناة هم يعني مؤثرات صوتية تقدر تضيفها بالفيديو. هاي تختلف عن دنيتشا، هاي بيها اختلاف يعني. هاي مؤثرات شلون هاي يعني اصوات يعني غريبة تقدر تضيفها، واكثر من اغاني وشي ما ادري قطفات هيك اغاني حلوة. فتشيك على القناة رابط بالوصف. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، هنا عندنا قناة متخصصة بالكروما، تقدر تحصل منها كروما يعني تخليها الفيديو مالتك يعني كشكل يعني. تقدر تشيل الكروما تخلي بس هذا الشيء اللي مبين بالصورة. تقدر تستفاد منه. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، هاي نفس الشيء هم كروما، بس هاي الكروما يعني اجدد منها جديدة. تقدر تخلي وين المقاطع يعني انا راح استفاد منها وانت شميت ان شاء الله تستفاد منها. راح استخدمها اتش بي جيمر ويمكن تشوفها يمكن لا ما ادري. ننتقل للقناة اللي بعدها. اوكي، طبعا عندنا اخر قناة هي قناة الانتروات. تقدر تسوي انترو 3D. اكو ناس تحب ال 3D، فهاي القناة راح تحقق لك حلمك. حقق حلمك. تشيك على الوصف راح تلاقي القناة. شوف هذا المثال البسيط. تقدر تحمل الرابط مال الداونلود مال الانترو جوا الفيديو. لا تفوت هالفرصة، حمل انتروات. اوكي، وهيك اكون خلصت الحلقة. لا تنسون تحطون لايك فيفورت سبسكرايب، وبالنسبة لها قناة عرفتها اشتركوا قناتي الجديدة اتش بي جيمر رابطها بالوصف. اتمنى تستفادوا من المقطع وتشوفون القنوات ما ادري شي بس دعاء. بقيت قنوات انا دعاء. اوكي، فاتمنى تستفادون من ذني المقاطع الاغاني وما ادري شنو، ولا ما بيها فايدة بس يلا غلس. اي شيء تحتاجون موجوداني. موجود الفيسبوك مالتي مع الصفحة، تقدرون تراسلون عليه. برنامج التصوير استخدمه والمونتاج وهاي راح حلقة جديدة ان شاء الله راح اسويها. اي شيء تحتاجون اكتبوه بالكومنت. يلا هاي في الحلقة. بيس.